السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي الكرام، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو هذا، واللي غادي نشوفوا فيه مستجدات الأحداث واللي هي متعلقة خصوصا بعلاقة المغرب مع دول الاتحاد الأوروبي، وخصوصا من بعد تغيير ألمانيا للموقف ديالها تجاه الصحراء المغربية، رغم أن البداية تبقى محتشمة، لكن هي مبادرة صراحة إيجابية بالنسبة للمغرب، وسوف تؤدي لا محالة إلى داكشي اللي كنتسناوه كاملين، اللي هو الاعتراف المباشر بالصحراء المغربية. لذلك غادي نشوفوا واحد التقرير إسباني حول إيطاليا والبرتغال وألمانيا وقضية فتح قنصليات بالمناطق الصحراوية، يعني العيون والداخلة خصوصا. كيف غادي نشوفوا كذلك رد المغرب على ألمانيا والرسالة التي وجهها المغرب إلى ألمانيا، واللي هي رسالة وجيهة ومباشرة. ثم غادي نشوفوا مناورات عسكرية مع إيطاليا بسواحل المملكة المغربية. إذن فخليكم معايا حتى الآخر الفيديو، ما تنسوش لايك، تعليق محفز، ويلا نبداو. غادي نشوفوا بداية التقرير الإسباني ديال الصحيفة الإسبانية الإسبانيول، وشنو قالت في هذا المجال هذا اللي كيتعلق بالعلاقات يعني ديال المغرب مع الاتحاد الأوروبي، بحيث قالت أن البرتغال وإيطاليا وألمانيا غادي يفتتحوا قنصليات في الصحراء المغربية في مدينة الدخلة أو العيون، يعني يا إما هنا يا إما هنا، وذلك بعد الاعتراف الأمريكي بسيادة المغرب على الصحراء. يعني هذا الكلام هذا قالته من بعد ما يعني تم الاعتراف من طرف أمريكا بمغربية الصحراء. وأضافت هذه الصحيفة أن إيطاليا والبرتغال غادي يكونوا هما أول يعني الدول الأوروبية اللي غادية تفتح قنصليات ديالها في الصحراء المغربية، بحيث أنه وزير الخارجية المغربي ناصر بوريطة أجرى مجموعة من اللقاءات والاتصالات اللي هي كانت متواصلة مع كل من وزير الخارجية الإيطالي لويغي دي مايو ونظيره كذلك البرتغالي أوغوستو سانتو سيلفا. إذن وهذه الاتصالات هذه يعني كان الهدف منها وهو أن الاتحاد الأوروبي يعني وهذه الدول هذه بالضبط كيخص يكون عندها واحد الموقف اللي هو واضح تجاه الصحراء المغربية. كما أشارت الصحيفة أن برلين يمكن أن تتبع الدول المعترفة بسيادة المغرب على الصحراء، باعتبار أن هذه الدول الأوروبية فهي كتملك استثمارات ضخمة في المغرب وفي المناطق الصحراوية بالضبط. ومن ضمن هذه الاستثمارات هناك عدة أبناك ألمانية، وهناك شركة كذلك بحال سيمنز ديال الخدمات اللوجستية الألمانية، ثم كاين DHL واللي تكلمنا عليها كذا مرة، والتي كانت أول شركة دولية كتفتح المكتب ديالها في العيون في 2016، وكذلك كاين ماكدونالد اللي هو تفتح سنة 2017. ونظرا كذلك للعلاقات المغربية الألمانية واللي بدات الآن كتحسن، كنظن أن الأمور غادية تكون جيدة مستقبلا، لأن ألمانيا هي دولة مؤثرة في الاتحاد الأوروبي نظرا للمركز ديالها بالأمم المتحدة. لذلك غادي ننتظروا الأيام المقبلة، ممكن أن هذا التغيير هذا الآن في الموقف الألماني غادي يعطي الأكل ديالو، ممكن أن ألمانيا كذلك تأثر في دول أوروبية أخرى، وأن الموقف ديالهم غادي يكون موقف اللي هو واضح تجاه الصحراء المغربية. الآن غادي ننتقلوا لموضوع يتعلق بالرد الرسمي من طرف المغرب على ألمانيا وعلى يعني هذا الموقف الفجائي ديال ألمانيا. غادي نشوفوا المغرب شنو قال في هذا المجال هذا. إذن فيما يخص الموقف الألماني، فقد رحب المغرب رسميا بالمواقف الإيجابية والبناءة التي صدرت مؤخرا عن الحكومة الفيدرالية الألمانية الجديدة، وأكد بلاغ لوزارة الخارجية على أنها قررت عودة سفير المملكة المغربية إلى برلين واستمرار الزيارة في إطار التعاون الثنائي، والذي يعود على المستوى المعياري لعمل التمثيل الدبلوماسي والاقتصادي للرباط وبرلين.
وأوضح البلاغ أن المغرب يأمل أن تقترن هذه التصريحات بالأفعال بما يعكس روح جديدة ويعطي انطلاقة جديدة للعلاقة على أساس الوضوح والاحترام المتبادل. إذن فهنا كاينه نقطة اللي هي جد مهمة واللي تكلم عليها المغرب هنا، وهذه هي الرسالة اللي كيوجهها مباشرة إلى ألمانيا، وهي خطيونا من التصاريح بدون افعال، لان المغرب صافي ما بقاش باغي غير التصاريح، لان التصاريح شفنا مثلا لوكا ديال اسبانيا فهي تصاريح عديده، المغرب شريك، المغرب كذا، المغرب كذا، ولكن يعني في الكواليس هناك امور اخرى اللي هي ضد هذه التصاريح. اذا فخصنا نشوفوا كيف التصريح كيف الفعل، اما تصريح كلام بدون فعل فهذا المغرب ما بقاش يعني نهائيا قابل به. هذه هي الرسالة التي وجهها المغرب إلى ألمانيا، كنتمنى أنهم يكونوا التقطوها ونشوفوا فعل اللي غادي يترتب على هذه الأحداث هذه لمرات. أما فيما يخص الموضوع المتعلق بالتعاون المغربي الإيطالي واللي هي دولة كذلك أوروبية، كشف منتدى فار ماروك اللي كيهتم بأخبار الجيش المغربي أن القوات البحرية الملكية المغربية أجرت مناورات عسكرية على امتداد 5 أيام بمعية القوات البحرية الإيطالية بسواحل المملكة المغربية. وأضاف المصدر أن الفرقاطة فريم الإيطالية قامت بالتوقف بميناء مدينة الدار البيضاء، وذلك من أجل مناورات مشتركة مع الفرقاطة فريم محمد السادس. إذن وكان هذا التعاون هذا وكانت هذه المناورات هذه بالسواحل الأطلسية للمملكة المغربية، وقد شملت مجموعة ديال التمارين، تمارين المناورات العسكرية، حملات اسم إيتامور 21، يعني شملها التمارين حق الزيارة والتفتيش والتدخل عبر وحدات خاصة للبحرية جوا وبحرا، بالإضافة إلى تمارين اللي هي كتخص البحث والإنقاذ. وأنه تبعا لذلك رست الفرقاطة الإيطالية مرة ثانية بميناء الدار البيضاء، حيث شهدت زيارة من طرف المصطفى العلمي مفتش البحرية الملكية. يعني من خلال هذه المناورات هذه اللي قام بها المغرب مع إيطاليا، كاينه مناورات قام بها مع فرنسا، والمناورات اللي هي عندها واحد القيمة كبيرة ديال الأسد الإفريقي 21 والأسد الإفريقي 22 اللي غادي تكون مستقبلا. إذا فهذا الشيء كله اشنو كيبين بأن هذه الدول الأوروبية راهي غادية الآن على خطى أمريكا، أن هذا في المصلحة ديالها، ثم أن الاتحاد الأوروبي تتربطوا شراكات قوية كيف كتعرفوا مع المغرب. والملك كان واضح لما قال في الخطاب الأخير بمناسبة الذكرى ديال المسيرة الخضراء أننا ما بقيناش بغينا نتعاملوا مع أصحاب المواقف الغامضة، وأننا لا نقبل باتفاقية لا تشمل المناطق الصحراوية المغربية. لهذا فهو نبه ألمانيا خلال الرد الرسمي أن المغرب كينتظر أفعال لا تصاريح بدون أفعال وبدون أعمال اللي هي غادية تكون على أرض الواقع. هذا اللي تيبين بأن المغرب المواقف ديالو واضحة، وأنه يريد الآن أفعال ولا يريد أقوال بدون أفعال. إذا بهذا أنهي الفيديو، ما بقى لي إلا نقول لكم السلام عليكم. ما تنساوش دعم الفيديو باللايكات ديالكم والتعاليق المحفزة والنشر كذلك على مواقع التواصل الاجتماعي.